Salam alaikum, مرحبا بكم في موقع باك فاسيل. Aujourd'hui, on va expliquer partie 16 de شرح théorème de l'énergie cinétique. C'est pas le moment, c'est l'énergie cinétique. إذا في هذه الفقرة هذه قبل ما نتعرفوا على théorème de l'énergie cinétique, il faut tout d'abord expliquer quelques notions اللي هما très importants واللي هي la base ديال هذا التيوريم. إذا tout d'abord خصنا تفكروا بعدا شغل القوة travail d'une force. إذا شغله قوة. إذا غنعتبروا مثلا واحد الجسم، نعتبر مثلا واحد لالين مثلا، ونعتبروا واحد العربة كوم سا، واحد العربة كدير إزاحة مثلا بحال العربات اللي كيكونوا اونتر دو مونطاغ بين جبلين. إذا العربة في اللحظة الأولى كانت ام وفي الآخر ولات في ام بري. طبعا نعتبروا لا فورس اللي كتجر هاد العربة مثلا دايرة بحال هكا نسميوها اف. أنا بغيت لو ترافاي ديال هاد لا فورس هادي. إذا إلا كنا كنتذكروا جيدا ترافاي كنرمزو ليه دبليو دو اف في اللحظة ديال من ام حتى ال بري. إلا كنتو كتذكروا كيساوي لا اف مضروب في الفيكتور ام بري. إذا في هاد الحالة أشنو كيساوي ليا هادشي؟ كيساوي ليا المنظم ديال اف ام بري في كوسينيس الزاوية اللي بيناتهم نسميوها كوسينيس تيتا. وهذا هو لو ترافاي في حالة إلا عندي مثلا ترانسلاسيون كما كتشوفوا هنايا. بيان سور إلا كنتو عاقلين، إلا كانت دبليو أكبر من صفر كنسميوها ترافاي موتريس محركة، شغل محرك ترافاي موتريس. مفهوم؟ إذا إمتى كيكون عندي دبليو أكبر من صفر؟ إلا كانت كوسينيس كبر من صفر. إمتى كتكون كوسينيس أكبر من صفر؟ إلا كانت محصورة ما بين، إلا كانت تيتا محصورة بين صفر و بي سيغ دو. نشوفو بحال إلا رسمنا الدائرة، ها البلاصة ديال كوسينيس، ها البلاصة ديال ناقص كوسينيس. إذا من صفر حتى البي سيغ دو ها كوسينيس، من البي سيغ دو حتى البي ها هو الكوسينيس. إذا إلا كانت صفر بحال هاد الحالة هادي مثلا نقدروا نقولوا أن هاد القوة محركة، حيت تيتا أوبل إيدي يعني زاوية حادة، وبالتالي كيبان لها فورس ترافاي موتريس. إلا كانت عندي دبليو أصغر من صفر غادي تكون عندي ترافاي ريزيستونس أو بيان ترافاي دو فروتمون بحال ترافاي دو فروتمون. وهادي باينة إلا كانت عندي تيتا بين بي سيغ دو و بي. سيبوزون عندي اف دايرة بحال هكا، فهاد اللحظة دايرة بحال هكا، راه باينة أنه جسم يعني كدير مقاومة. العربة بغات تمشي لهاد الجهة وواحد القوة كتجر لهاد الجهة. إذا هنا كنقولوا أنه ترافاي دو فروتمون. بيان سيغ إلا كانت عندي دبليو إيكال زيرو، دونك في هاد الحالة هادي نقولوا ترافاي نيل بحال كوسينيس بي سيغ دو، سيتي با إيكال بي سيغ دو باغ إكزومبل. إذا كاين ترافاي نيل. ما نساوش أن الشغل إلا جينا نهضرو على الديمونسيون يعني الوحدة ديال الشغل، كنشوفو أنه عندنا نيوتن مضروبة في المتر، كوسينيس ما عندناش وحدة، نيوتن مضروبة في المتر. مزيان. إذا إلا انتبهنا مزيان نيوتن مضروبة في المتر هي الجول. من جهة أخرى ممكن نقولوا أن نيوتن إلا كنا كنتذكروا مزيان نيوتن هي الكيلوغرام في المتر على السكوند او كاري مضروبه في هذا المتر على المتر او كاري. اذا جينا حنا نهضروا هنا الا كنناقشوا لي ديمونسيون سيتادير لي زينيتي ديال باش نشوفوا كيفاش تبنات هذيك الجول انطلاقا من العلاقه هذه. اذا في هذه الحاله الا كان عندي الترافاي ديال فورس ولا عندي المسار واضح، اش كيوقع الا عندي مثلا واحد المسار كيرفيني؟ سيبوزو عندي ام هنا ونقطه النهايه ام بريم. اذا في هذه الحاله هذه لا فورس مثلا كوم سا اف. اذا في هذه الحاله هذه ما يمكنليش نخدم بهذه العلاقه، كنخدم بدي دبليو لا ديريفي دي دبليو ايكال اف، نقولوا هنا دي دو ام او بيان دي دو او ام. وشوفوا علاش كناخذوا روبير او، سمعوا لي مزيان. اذا الى عندي مسار منحني كنخدم في شويه في ديريفي بارسيل، سيتادير من ام حتى شنو؟ حتى ام تي بلس دي تي، يعني ديريفي بارسيل. من بعد إلا أنا احتاجيت دبليو كندير لانتيغرال
مثلا الا بغيت انا ندير لانتيغرال ديال هذه، نقدر نقول ان هنايا نقدر نسميها دي او ام، حيت شويه من هنا حتى لهنا نقدر نتفكر ان في تساوي دي او ام سيغ دي تي. الا بغيت مثلا نطور هاد العلاقه هذه، اذا دي او ام ايكال كوا؟ ايكال في فوا دي تي، صحيح؟ جداء الطرفين يساوي جداء الوسطين. Donc on peut remplacer DOM, comme vous voyez ici, par quoi? Par V dt. إذا في هذه الحالة هذه ممكن أنايا ندير لانتيغرال W. إذا باللحظة مثلا من إل بريم حتى الإل ديال إف في دي تي. إلا كنت كنفكر أنه مثلا ندير لانتيغرال باش نلقى W، وغادي نشوفو مازال هادشي إن شاء الله. كنتمنى أنه فاش يمشي الوقت ندير معكم لي زيبروف باش تشوفو النتيجة ديال هاد المسائل. إذا اللي كيهمني الآن هو أنه طرافاي بارتيال كنخدمو بهاد لا ميثود هادي. إذا نتفكروها مزيان أن دي دبليو كتساوي اف دي او ام. إذا نكتبوها هنايا نمسح هادشي حيت كنكتب العلاقات باش نوجد الديمونطراسيون دي دبليو تيغال اف دي او ام، وكاين اللي كيسميها دي دي ام. إذا دي او ام، إذا هنا طبعا هنا بيان سيغ في هاد الحالة إلا كنا خدامين في تراجيكتوار كيلكونك وكنبغيو لا ديريفي دو طرافاي بارتيال. إذا حنا الآن شفنا الطرافاي، عرفنا أن ليميتي ديالها جول. كاين واحد العلاقة أخرى اللي كتسمى لا بويسونس ديال فورس. سي كوا لا بويسونس ديال فورس؟ كنرمزو ليها حتى هي بي، هي شنو؟ هي دي دو دبليو سيغ دي تي. عقلوا بها مزيان، لا ديريفي يعني دي دو دبليو سيغ دي تي هي لا بويسونس ديال فورس. إذا هادي خصني ندير واحد بويسونس قدرة. إذا القدرة هي بي هي دي دو دبليو سيغ دي تي. إذا رجعنا نعوضو دي دبليو هي شنو؟ هي اف دي دو او ان سيغ دي تي. وشنو هو؟ إيكال كوا؟ إيكال اف مضروبة في الفيتاس ديال ان بارابور ا. إذا هنا نتمنى أنكم فهمتوا هنايا هذه العلاقة جديدة ديال لا بويسونس اللي كتساوي ليا لا فورس مضروبة في الفيتاس. إذا إلا بغينا نناقشوا الوحدة ديال لا بويسونس القدرة هي الوات، بحال لا بويسونس إلكتريسيتي القدرة الكهربائية. إذا الوات ما نساوش هي كذلك الجول على السكوند. إذا لاحظوا هنايا الجول على السكوند، حيت عندي الشغل بالتوالي. لاحظوا الشغل بالوات بالجول والزمن بالتوالي. إذا الجول على السكوند. وكذلك هي الكيلوغرام، حيت الجول هو الكيلوغرام في المتر او كاري على السكوند او كاري. مع هاد السكوند هي السكوند وثلاثة. وهاد لي ديمونسيون مهمين فقط باش تعرفوا كيفاش إلا تلفت عليكم الوحدة كيفاش تركبوا الوحدات انطلاقا بالعلاقة. إذا لا بويسونس هي هادي. إذا لا بويسونس هي هادي العلاقة ديال لا بويسونس هادي دورتها بالكادر. إذا ملي تعرفنا على لا بويسونس اللي هي الوحدة ديالها الوات، طرافاي الوحدة ديالو الجول. Donc on peut maintenant expliquer c'est quoi la théorème de l'énergie cinétique. مزيان. إذا غادي نشوفوا الآن تيوريم دو لينيرجي سينيتيك. هنا قيدت دوك المعلومات اللي كنا شرحناهم في لابارتي الأولى دي دبليو أو بي اللي هي دي دبليو سيغ دي تي، و بي اللي هي لا فورس مضروب في الفيتاس. إذا تو دابور ما ننساوش أن لينيرجي سينيتيك أو سي إيكال كوا؟ ديال أو سي لينيرجي سينيتيك إيكال 1 sur 2 M V de M par rapport à R. بون إذا هنايا بيان سيغ أو كاري. إذا نشوفو لا ديريفي ديالها دي دو أو سي سيغ دي تي إيكال كوا؟ إيكال 1 sur 2 M. لاحظوا هادي غادي تحول 2 V de M par rapport à R d de V de M par rapport à R sur dt. إذا جوج غتمشي مع جوج. إذا طبعا هنا شنو درت القضية ديال ملي كنبغي نشتق اف او كاري كتساوي ليا 2 اف اف بريم. إذا هنا غادي تعطيني ام
V de M par rapport à R D de V sur dt إذا هي غاما ديال M par rapport à R إذا هنا M مع غاما هي لا somme des forces M غاما لا somme des forces غادي نشوف نقول طبقنا هنا لا لوا برانسيب فوندامونتال دو ديناميك اللي كيقول لي انه لا سوم دي فورس ايغال ان غاما اذا هنا بيان سور خدامين في روبير غاليليان غالبا كنسموا هاد لي فورس اكستيريور اذا مضروب في الفيتاس اللي هو ام بارابور ا تذكروا جيدا ان البويسونس هي القوه متجهه القوه مضروبه في متجهات السرعه هنا عندي لا سوم دي فورس اذا نقدروا نقولوا هذا الشيء كلشي اش كيساوي ديال لا بويسونس ديال شنو ديال لا سوم دي فورس لا بويسونس ديال لا سوم دي فورس هي دي دو او سي سير ديت باينه بلاصه نقول عاوتاني اف 1 فوا في بلس اف 2 فوا في بلس اف 3 فوا في نكتبها بهذا الشكل لاحظوا معايا غادي ندير جداء الطرفين يساوي جداء الوسطين باردون Donc, allez, je vais dire DEC égale quoi? Égale P, la somme des forces, fois DT. Ça y est, il a تذكرنا جيدا أن la puissance مضروب في DT كتساوي DW. Ça y est, حيت P كتساوي DW sur DT. نفس الشيء جداء الطرفين جداء الوسطين DW كتساوي P في DT. إذا je peux remplacer ça par quoi? D de W, il a D de W, il y a la somme des forces. Bon, إذا هنايا ملي لقينا D de W، إلا بغيت أنايا مثلا هاد الشغل، إلا بغيتو مثلا نفترض بغيت لانتيغرال ديالو ما بين واحد 1 و 2 باغ إكزومبل، فواحد اللحظة واحد واللحظة جوج. إذا شنو غادي نقولو؟ غادي نقولو لانتيغرال ديال دي أو سي هي مثلا ما بين لحظة واحد وجوج هي أو سي EC لحظة جوج moins EC لحظة واحد égale quoi? Égale tout simplement W dial la somme des forces comme vous voyez ici de la وسط معقوفات بين لحظة جوج وواحد يعني بحال درنا لا بريميتيفيتي ديال درنا لانتيغرال ديال باردون إذا درت هنا لانتيغرال غادي تعطيني تيوريم دو لينيرجي سينيتيك يعني لينيرجي سينيتيك بين جوج البلايص الفرق ديالهم كيساوي مجموع الاشغال بين دوك جوج البلايص كوم فو فوايي ايسي جيسبر كو فو افي بيان كومبري وما كاين حتى شي بروبليم هنا اذا نشوفوا روبير لون غاليليان فين غيكون عندي المشكل اذا هنايا غيكون كي بحال غادي نبداو الديبار ب او سي ايغال 1 سي 2 ام في دو ام بارابور ا ار La même chose, l'ishtiqaq dialo d de EC sur dt égale m v m par rapport à r d de v de m par rapport à r. نفس الشيء. إذا d de EC sur dt égale quoi? Égale m v ديال m par rapport à r في غاما. إذا هنا فاش غيكون عندي الفرق؟ ملي غنبغي نعوض هاد الجوج بلا سوم دي فورس غادي يكون عندي ثلاثة غيكون عندي لا سوم دي فورس اكستيريور اللي هو ديال غاليليان بليس لي فورس دونترينمون اف او بليس فورس كوريوليس لا فورس دو كوريوليس نضرب في غاما اللي هي ام بارابور ار صايي اذا لحد الان هنا باين هذا الشيء اذا هنا باردون نضرب في في استسمح نضرب في في ديال ام بارابور ار حيت غاما في ام طبقنا فيها لوا برانسيب فوندامونتال دو ديناميك اذا هنا لاحظوا غادي نديرو النشر لا سوم دي فورس اكستيريور نضرب في في ديال ام بارابور ار زائد اف او ديال في ديال ار بارابور ار زائد اف سي نضرب في في ديال ام بارابور ار مزيان كوم فو فوايي ايسي مع حتى لحد الان كيبان ليا انه اشنو كاين هنا
لاحظوا هذا الشيء لحد الان هذا ما كاينش فيه مشكل. هنا فاش كاين المشكل فورس دو كوريونيس مضروب في الفيتيس ايكال زيرو. بوكوا ما ننساوش ان فورس دو كوريونيس هو جوج اوميغا فيكتوريال ديال في دو ال بارابور ار مضروب في في دو ال بارابور ار. اذا في هذه الحاله غادي تعطيني جوج اوميغا فيكتوريال في دو ال بارابور ار مضروب في في دو ال بارابور ار. اذا هنا غيعطيني هادشي كلشي زيرو. اذا هاد البرودوي ملي غادي نحسبوه غنلقاوه يساوي صفر. مزيان. الوغ اش كيبقى لي؟ كيبقى لي لا فورس دو لا سوم دي فورس اكستيريور مع لا فورس دونترينمون. اذا اشنو كيعطيني في هاد الحاله؟ هاد الشيء كيعطيني هو بي ديال فورس لا سوم دي فورس اكستيريور بليس بي ديال لا فورس دونترينمون. اذا هنا غادي يعطيني هادشي هو دي دو او سي سير دي تي. اذا دي دو او سي الا ديت دي تي لهاد الشيء غادي يعطيني دي دو دبليو ديال مجموع الاشغال ديال لا فورس اكستيريور بليس دي دو دبليو ديال لا فورس دونترينمون. جو كخوا سي كلير. لا ميم شوز الا بغينا نديرو عاوتاني لانتيغرال غادي يعطيني او سي في اللحظه 2 ناقص او سي في اللحظه 1. اش كيساوي ليا؟ كيساوي ليا بكل بساطه هو الانتيغرال ديال هادي بين 1 و 2 والانتيغرال ديال هادي بين 1 و 2. اذا غادي نقولوا دبل في ديال لا سوم دي فورس اكستيريور في اللحظه ما بين اللحظه 2 و 1 ثم دبل في ديال لا فورس دونترينمون ما بين 1 و 2. صايي هذا هو الفرق بينه انه زايده تما لا فورس دونترينمون ولكن في غوبير غاليليان ما كايناش فورس دونترينمون. J'espère que vous avez bien compris et maîtrisé les cours وما كاين حتى شي مشكل هنايا. وان شاء الله نتمناو انكم غاديين معنا مزيان. دمتم اوفياء. تسناونا باش نشرحوا لا بارتي ديرنيي اللي فيها غراديال في الروتاسيون اي لينيرجي ميكانيك. السلام عليكم.